Service خير. صحة لا، لا. فطور، صحة قهوتكم خاوتنا، مرحبا بكم من جديد في بازار حفيظ الرحايا. الناس اللي كانت تسقسي على الطابونة، الطابونة العالية، الطابونة الهابطة، الطابونة اللي ما كاش فيها الطابونة وهي رايحة، جبنا لكم انواع واشكال النوعية الجيدة. اول حاجة وثاني اخر commentaire ثاني عنده cadeau، يعني برك الناس اللي كانت تسقسي على الطابونة غير طاقوهم لي، غير طلعوا لنا ال live. صح، نبداو، طلع ال live، طلع ودير لهم اخر commentaire cadeau. هاي. هيا. هذه صغيرة. هذه تاع الصحاب عيطوش، voilà زيد. هذه راهي 450. الخال، هذه لي من مليحة مليحة لصحاب la salle des fêtes، الناس اللي des fêtes في يطيبوا، الدار، كلش. الناس اللي يكروا طاجين ال matériel، اللي يكروا كبير، اللي يكروا ال matériel. هذه solide، نوعية جيده. صح، افتح فيها هذا ايه واسمه نحاسي، فيها هذه طابونه هايلة qualité، وهنا ترفد ثقيل مدام. شوفي. هذا واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. صح. هذا وزيد احسب بدخل. لي، احسب لي نجوم هادو. نجوم، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية. صح، وزيدوا رجليها. رجليها. ثقال، صدقوني غير ثقال، هذوك اللي يرفدوا فيها ثقيل. مجوى تاعهم. صح، وكي تفيض لها والسوا. الشربه ما عندها وين تسيح. ما هاي عندها هنا. وين تسيح. تسيح. هذه هي. صح. 450 قلنا. 450. زيدوا لها. ارحي العالية عليها. 500. نفس 550. 500. الناس اللي جات عندنا على بالها les prix كنا نحسبوا فيهم صح. قبل، هذه كنا نحسبوا فيها 500، هاي 450 الف، نحسب 50,000 السومه تاعها ما شاء الله. يعني خويا محمد كي جبت ال quantité زاد درت quantité ال solde، الرحايه قال لك soldé. Soldé. صح، هذه الهبطه، هذه العاليه. هذه 500. هاكم تشوفوا. شوفي موديل جديد. صح. شوفي موديل جديد، شوفي موديل. شوفي يا مدام، قلشي كوزينتك وداعا لآلام الظهر. هذه عالية. هذه العاليه. عالية. طابونه. فيها هنايا تحطي وين تحط؟ طاجين. طاجين تاع الحديد ولا طاجين تاع الفطير. تاع فطير. هنا وين تقطر ليدام. وعندها البلاكة تاعها. وزيدي هاي. طيبي المسمن. هاي البلاكة شخشوخه. تاعها. عندها بلاكه البلاكة هاي لك. تاعها. شوفي البلاكه تاعها. عندها يعني البلاكة كاينه تاعها. وطابونه النوعية الجيدة، هذه رانا نهضروا على الطابونه qualité الجيدة. ما شاء الله. مش والحديد. مسبوغه في ال four ها. صحيح. مسبوغه في ال four. ما تحرق ما والو. ماشي كي ها هي تكوني هي. ماشي كي تكوني زيد لك واحدة أخرى. رانا كاع نهضروا، ماشي كي تشعلها تشم ريحه صبيغه. والو. صحيت، هذه العالية. هذه هي راهي 680. 680. أشفى برك. وعندها وين تحط القرعة تاع الغاز. هذه لا لا، حطي هنا الطاجين تاعك. صح. طاجين. إيه. حطي منها طاجين. صح. حطي ومنها طاجين. تحب ديرها غاز butane ولا ولا غاز غاز de ville. de ville، افتحيها. شوفي اختي العزيزه. شوفي شوفي nouvel modèle. في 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 مرحبا بك، لحقتي لدارك. شوفوا خوتنا، هذا ما كان. وجد دوكا رمضان. وجد دوكا رمضان، السومه ولا راهي هبال. même الناس اللي يديروا زيد لك موديل المشاوي. واحد اخر. راه. اسمحي لي برك. صح. زيد لك موديل واحد اخر، شوف شحال l'étage فيها، شوف. Deux واحد، étages. زوج، ثلاثة l'étage بالسنيوة تاعها، ثلاثة l'étage هاي. دخول طابونه في بازار حفيظ الرحايا واحدة، باسعار زوج، خياليه، مرحبا ثلاثة. بكم في الفرع الثالث. بالبلاكة. زيد. بلا بلاكة. بلاك. بلا plaque، وفيها la plaque، السومة تاعها هذه راهي 700,000، راهي 700,000. هاتوا الاخرى، هاتوا ساوموا وين حبوا. ساوم وين حبيت. ساوموا أعطيني وين هذه، أعطيني حبيت. هذه، اعطيني هذه، شوفي هذه. صح. هذه كانت كنا نبيعوا فيها شحال؟ 700. 700، راهي ب 650، راهي ب 650 هذه. Solde عظيم. هاي Solde 650. خيالي ما شاء الله. طابونه الجيدة الرحايه في العالميه، اكيد اختي العزيزة بكم انتم بالتكبيس بال partage. زيد لك موديل واحد اخر. موديل واحد اخر. بدي هذا، ها ها نحسبوا غير 40,000 واحد. شحال هايل هذا، ثقيل. شوف، 40. اختي ثقيل، وثاني تقدري شوفي تشوي عليه. طماطم، طرشي. فلفل، طرشي طماطم. منها ها. العيد واحد. شوي فيه وقت ما تحب. شباب، هذا انا ندي واحد الخال. 40,000. روعه روعه روعه. عندك هذه راهي simple، ما فيهاش la plaque، عندها طاجيرات، واحد، زوج، ثلاثة بالسنيوه. صح. هذا السومه تاعها هذه اسمح لي، يعني اللي يحب يديها simple بلا بلا هذا بلاكة. بلا هذا المري ولا البلاكه، بلا بلا هذه. هذه la plaque. بلا هذه تحبي تديها زيدي ديها انت. هذه حبيتي. راهي ب 650. 650. وهذه هي simple. وهذه راه هذه simple ها هي. هذه ما فيهاش بلاكه. طابونة عالية. طابونه عالية. اقلي، طيبي، اشوي، ديري واش ما حبيتي. 600,000. 600. 600,000. زيد لك وحده تاع الخامة، راهي السومه تاعها. هاي ايه تاع الرخامه، صحيت. الرخامة. اللي طيبوا فيها الرخامة الشخشوخه تاعها. ومسمن، هذه هي. طاجين. الناس اللي شاو علينا بالسومه القديمة نقول لكم سمحوا لنا وبعثوا فاميتكم يبروفيتيو maximum ما بدا promotion هذه في الطابونه، parce que الاسعار هذه راهي بالبلاكة. خيالية، اسعار خيالية، 1250 ماشي 1350. قولها ها. بلي كاين cadeau اخر commentaire. كاين cadeau اخر خاطش commentaire. علاش درنا لكم اخر commentaire cadeau؟ بزاف الناس كانوا موصينا على الطابونه العالية شوفي هذا باش يستفادوا. بس حطي طابونه تاعك ماذا. صح. طاجين تاعك. باش ما الخام يفسدلهاش ال faïence. الخام تاعك ما والرخامة. يتكسر ما والو، الزيت تاعك ما يسيح ما والو. هنا حط، شوف طابونه هاي كيفاش تجي. هذيك هذه تاع الطابون. حطها في الارض باش يفهموا خير. يعني même كي يكونوا يطيبوا في المطلوع ويتسخنوا العيله، هاي لك باش تعلى لك على الارض. ما باش ما تسيح لك، تشد لك، au même temps كاين اللي عنده هذا 60. السخانه. راهو 60. صحيح. ولا جاكم غالي نقص لك. تكوفري عليه السخانه بزاف. الخال راك مقلق اليوم، راك اسمح لي. خوتنا هذه مازال. شوفي. اللهم زد وبارك. الناس ما يحبوش عفسه. عادي، ها هنا تحط الطاجين تاعك منا ومنا. شوفوا الرحايا كيفاش يقلشكم. شوف. جاب لكم انواع واشكال تاع طابونات، انواع واشكال اللي تحطي فيها الطاجين، اللي تكوني عاليه، اللي تكوني هذه enceinte راهي عندك موجودة. الام الظهر. هذه راهي موجودة في البازار الاولاني. في الفرع الثالث. 330 هذه راهي عند البازار الاولاني. طابونه. طابونه وحدها هذه. هذه راهي في البازار تتباع. الاولاني. وهذه شريناها لكم باش نوري لكم بها كيفاش تخدموا. قالت لك ما عندكمش اللي يجوا فيهم ال four، هذه هي هذه هي normal مادام. تاع انوار. كاين ال four. هاوليك ال four انوار صح. ال four وراه عبدو، جبنا واحد نديرو عندنا هذا. ال support تاعو. ولا يتباع جبنا واحد. بال support. نجيب واحد من داخل. جبنا واحد من الداخل. شوفوا خاوتنا، هذه الطابونه العاليه، منا وين ديروا المسمن، وين ديروا الفطير، ومنا وين تشعلوا الطابونه، au même temps تطلعوا هذه هذه البلاكه باش تطيبوا فيها المسمن والشخشوخه والمحاجب. même اصحاب المشاريع اللي جاني يخدموا برا يقدروا يستعملوا هذا المنتوج. كلش كاع. نستناو الاخ يجيب لنا الكوشة انوار باش نبروفي لكم باللي راح تجي في هذا ال support. رانا في الفرع الثالث، وين كاين بلاستيك، وين كاين ال meuble، ال quantité كاينه ال quantité. شوفوا خوتنا، هذه تاع الطابونه تاع الارض، هذه غنية عن التعريف، يعني بلا ما نقول لكم، يعني directement تجيبيها تحطي عليها الطابونه، مخدومة bien finie في ال moucheté، والحديد تاعها حاجة شابه. اسعار جد خياليه، الله يبارك. قريب شريت صغيرة ب 700 الف، مزية ما شريتش. قالت لك قريب شريتها ب 700 واحد المراة ailleurs. يعني هذه كوشة انوار. تجي ال four، كاين اللي يحب يطلعها شوية سودي لها deux barres ولا منا وتسقام له moins cher هكا خير ما يشريها، parce que يوم يوجدوها ال prix تاعها ويجي غالي على هكا. محمد الخال، حبيت نقول لك حاجه، يعني مليحة للناس اللي تخدم الطابع، تخدم الحلوى، au même temps تخدم المسمن، تخدم البغري، المعجنات. راح تشري deux produits وديري مشروع تاعك ناجح 100% غير من بازار حفيظ رحايا. كوشة انوار غنية عن التعريف. تاع 650. هيا نزيدو ندخلوا باش تشوفوا ال quantité الرحايا وش بعث لكم. هيا معايا عبدو. خوتنا رانا في الفرع الثالث وين كاين ال plastique. Voilà، ندخلوا منا. سمحي لي مدام، بلاستيك مازال بقوه. انا شريت واحدة من عندكم، بصحتك اختي العزيزه، ان شاء الله تكون نجحت لك وان شاء الله تكون حاجة شابه. خوتنا، هذه الخزانة البارح كامل سقسيتوني عليها، علامة مسجله. هاي لك ال quantité. هذه اللي كانت 700,000. هذه. ها هي وراها، رجعناها. 650. صح، نقصت لهم 50,000 كامل. جبناها اليوم جديده. ها شوفي الصبيغه تاعها كيفاش دايره، في ال four مصبوغه، ما شاء الله. ها شوف. la plaque تاعها لا كلش، plaque هذه وحدها برا راهم يشروها 150. والطابونه راهي دير برا 300 وهي هذه راهي رايحه. 650 و solide وحاجه شابه. واخر commentaire عنده cadeau. عندك cadeau. كبسي. كبسي. كبسي وروحي تلبسي البسينه، مازالها كاينه. كاين. البلاستيك بقوه. كاين. ال quantité وال qualité. كيما حبيتي. خليها مدام، وداعا لالام الظهر. وداعا. تكسلي يا مدام وتقلشي. ولا غير تاع درتها فوق ال potager. كاين موديل واحد اخر. تعبك. تعبك. بهذه. فوق ال potager butane و gaz de ville. و gaz de ville، هاي لك فيها support، même هذا ال matériel تاعها كامل جديده. الله يسلمك. هذا شوف خويا، هذا شوف. جديد. qualité. qualité. ها. اكدي سوبر على هذا. qualité. ماشي ديها support. للدار. ماشي تلقى سومه. تديها للدار يفويتي لك وتشعل بعيد support الشرق. تاعها ما حاجة شاء شابه. الله. هذه داخله ب certificat. هضره garantie. هذا garantie. يعني نتوما كي كنتو تقول نعطيك عامين garantie، واش نزيدك عامين مليحه. خال، حنا كي كنا مازال ما وفرناهاش، واليوم وين جبناها نوعنا لهم في المنتوج، تفاهمنا مع الشركة باش يديروا لكم solde، وثاني قلنا له اخدم لنا حاجة بالطبع. بالطبع، ماشي بالطبع. هذيك الخفيفه. هي صح كاين منتوجات هكا. بارك الله اللي يديها يقول بارك الله. صحيح. شوف خويا. كاين من من شاو يهضروا لنا، شوف les commentaires، عطونا رايكم. خويا العزيز، خويا العزيز، دوك انت انا نشري produit هكا نخسر عليه دراهمي، au lieu ما نروح نشري هذاك الخفيف اللي يتعوج هنا حاجة ويتقطع. solide، تشد نشري حاجة solide. كلام يصبغوها بال pinceau. يصبغوها بال pinceau، هذه في ال four، هذه ما يتنحالهاش الاخر تاعها مع moucheté. moucheté يصبغ في ال four. moucheté. moucheté. اللي يصبغوها بال pinceau كحلة وديرها grillage، راهم يحسبوا فيها مليون. قالت لك يحسبوا فيها راهم مليون. يحسبوا فيها مليون، حنا متاكدين. يحسبوا فيها مليون. متاكدين. خويا هاي. و même لو كان نصيبوا اقل من هذه السومه ما يصيبوش هذه ال qualité. ما يسيبش ال qualité هذه، ما يسيبش. سومه لا qualité. ما يلقى لا سومه سومة ما لا يقدرش qualité. يلقاها كاع يدير. محال. من الوزين للشعب الزين direct. حنا دايرين صفقة مع الوزين directement للرحايا، رحايا الاصل والباقي تقليد. زيد حتى الحطب هنا خدموا لهم حاجة شابه خويا. شوفي الحطب. حاجة شابه. الحطبه حاجة شابة. هذه finition. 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 ما فيها لا عين المعزه لا عين الفكرون، هايلة صافيه. صافية وافيه. يعني ماشي وتفرح روحك دوكا. رمضان، المطلوع، الطنجره طيب لهنا، الله الله، كل حاجة بالتاويل. Même اللي عندهم la salle des fêtes، الخال اللي يكروا المناسبات، يعني صحاب اللي يخدم ال projet. دوكا رمضان، رمضان يا حموادك يخدم الفطير والمطلوع، يدير والله. يشري غير الطواجن تاع الطين. هذا ما كان. ويلا وتكي على ربي. كاين بزاف ثاني تراهم فاتحين محلات، يعني يديروا خبز تقليدي في الدار، والله يشروا ويبيع. ثلاثة أربعة، يبدا ويبيع. ال projet تاعو، ولا غير حاجة مليحة. كوشة أنوار هاي لك خوتنا، كاينة فيها les كوشة. couleurs. كاينه فيها صغيره، les couleurs. كبيره، moyenne. واخر commentaire cadeau. cadeau. دخول هيا روح. طابونه، دخول البلاستيك بكميات هائله. ما حبيناش ندير لكم live على البلاستيك لا، لا، puisque لا. كل يوم عندنا جديد، ودرنا لكم البارح. وش نقولوا لهم الخال؟ بارك الله فيكم ومرحبا بكم، وروحوا قاعدتك، روحوا قاعدتك، اليوم قاعد تدوا طابونه ان شاء الله. كاين اختي واليوم تاع غدوة الجمعة عاود لهم حنمو الجمعة. الاسعار من يبداو وهي رايحه. كاين سومات ست 450 صغيره، اطلع حتى 700، 450، 500 الف، كاين تاع 600 الف، كاين تاع 680، كاين تاع 650، وكاين تاع 700 الف. وهما كامل طابونات عاليين. كاع. كاين اللي فيها البلاكه، كاين اللي فيها الرخامه. كاين اللي فيها وين تحطي الطاجين تاعك، كل واحدة.